السلام عليكم، كيف حال الجميع؟ إن شاء الله الكل يكون بخير. فيديو اليوم متغير شوية عن الفيديوهات الأولى. فيديو اليوم فيه نشاط، يوم خفيف ظريف، كان يوم ممتع وكله بصراحة نشاطات. يومي كان في الجمعية اللي أنا مشتركة فيها في الحي بتاعي. اليوم الجمعية دايرة إن كل حد مشترك فيها يدير الأكلة بتاع بلده. فأنا اخترت من الأكلات الليبية اللي هي الكيمة الليبية أو الكيمياء الليبية. لكن بصراحة طريقتها ما صورتهاش، ولو حابين انتوا اننا نصورها ياريت تكتبوا لي في التعليقات. فكان في أكلات من البلدان، بلدان متنوعة اللي هي من سوريا، من المغرب، في حلويات من الجزائر، في أكلة فرنسية. كان يوم لطيف وشاركتكم فيه معايا، وإن شاء الله يعجبكم. وقبل ما نبدو الفيديو ياريت كل وحدة فيكم تدعي لأخواتنا في فلسطين إن ربي يفرج عليهم في غزة ويفتح عليهم ويفرج عليهم الهم اللي هم قاعدين فيه. ونبدو مع بعضنا أول حاجة مع أخواتنا السوريين بالأكلة الكبة اللي هم مشهورين بها. كيف ما انكم شايفين هنا قاعدات هن البنات يشتغلن في الكبة، فأنا حبيت أننا نسجل الفيديو بصوتهن، لكن لأن كانت في موسيقى عالية فما طلعش الصوت واضح، فنعاود نشرح اللي هن شرحنا لي بالضبط. أول حاجة قالن لي إن هن خدن كيلو لحمة مفرومة. الكيلو هذاهي منا حطوا منا للحشوة جوا في الكبة، ومنا فرموه مع البرغل. خدوا أول حاجة كيلو برغل يكون ناعم جدا، غسلنا كويس وصفنا، وبعدين حطوا معه حوالي 400 جرام لحمة مفرومة، وحطوها في المطحنة بتاع اللحم يعني اللي نطحنوا فيها اللحم، على القرص اللي ناعم جدا، وطحنوها مرتين أو 2 أو 3 مرات. قالت لي خليها أحسن 3 مرات عشان تطلع ناعمة جدا، هو المطلوب إن هي تطلع ناعمة جدا. وبعد هيك خدن حطن زيت على النار، وخدن باقي اللي فاضل من كيلو المفروم 400 جرام حطنا مع اللحمة مع البرغل، وال600 جرام حطنهن على النار مع الزيت. شن حطن معاهن؟ شوحن شوية اللحمة المفرومة على النار، وبعدين حطوا معاها البصل راس صغير مفروم فرم ناعم، حطوه معاه وحتى هو بدو يشوحوه شوية. وبعدين حطن معاه اللوز تقدر تختارن يا صنوبر يا فستق يا كاجو، أي نوع متوفر عندكم في البيت، مش لازم نوع معين. حطنا معاه وحطن التوابل وحطن الملح. شفتن العجينة اللي درتها توا في يدها، هذه هيك تقعد قوامها لما تنطحن بالمطحنة اللحم، لازم تقعد رطبة بالشكل هذا وتتشكل معاكم وتنمسك معاكم ما تتفترشش. هن شكلنها أقراص كيف ما هو مبين في الفيديو، وهذه دار منها شكل واحد تقريبا اسمها كبة سوار. وحطات جنبهن صحن غريق في مية وملح. شن فايدته؟ هذا فايدته إنهن لما يديرن الكبة بالصينية لازم يضغطن كويس، يعني يحطن طرف نايلو ويحطن عجينة الكبة ويبدأ يضغطن عليها كويس بالمية والملح علشان تقعد مستوية، وحطن طبقة نايلون أخرى فوق منها، وقاعدن يفردن فيها لعند ما حطنها داخل الطاجين. طبعا يقعد الطاجين من تحت في السمن مدهون بالسمن، وبعدين حطن عليه اللحم اللي مفروض هذا البرغل، وفوق البرغل بعد ما ستفنا هكي خلنا مستوي داخل الطاجين حطن فوق منه اللحمة المفرومة اللي كان دايرتها فوق النار، وحطن هنا كاجو هو اللي كان متوفر عندهن اليوم. حطن كاجو، وبنفس الطريقة توا يخدم باقي العجينة اللي فردنها يحطنها أخرى فوق منها، وكيف ما قلت لكم عجينة أقراص. كانت لذيذة جدا يا بنات، وسلم إيديهن بصراحة أخواتنا السوريين، أكلة لذيذة جدا كانت، وطعم السمن كان فيها فايح جدا. هذه طريقة التشكيل اللي هن يشكلن فيها، صعبة هي وتبيلها شغل، لكن بصراحة تستاهل، أكلة لذيذة جدا. يديرن فيها مروصة من فوق
ومروصة من تحت. المشرفة بتاعتنا جربت تحاول، لكن والله كانت تجربتها ناجحة يعني. المشرفة بتاعنا فرنسية طبعا، ما تعرفش، هذه أول مرة تشترك معنا في أكلات عربية، واشتركت معنا في الأكلة هذه في الكبة. حاولت أن هي تشتغل معنا، لكن بصراحة يعني زبطتها شوية، لكن الشكل ما كانش كيف بتاع أخواتنا السوريات، لأن ما شاء الله عليهن. شوفوا الشغل، شوفوا الاتقان في الشغل، ما شاء الله. يفتحنها هيك بالضبط بصبحن، وبعدها يحطن اللحمة المفرومة يحشانها بيها ويسكرنها من فوق. شفتوا هنا كيف لما فردت العجينة البرغل مع اللحم المفروم المطحون، ساعاتها في العملية هذه إشكارة النايلون، يعني هي ضرورية جدا. وإشكارة النايلون هذه لازم تدهنوها بسمن، حتى هي قبل ما تحطوا عليها طبقة اللحمة المفرومة مع البرغل. هنا طبعا لازم تكون شكل مرتب، فتحول في الزوائد بالسكين، حولتهن كلهن من داير مندار الطاجين عشان يعطي شكل الدائرة اللي بتاع الطاجين، يطلع الشكل مرتب. هنا حاولت تنظمها هي كويس. تشوفوه في الآخر الشكل طلع تحفة فنية بصراحة. وهذا اخواتنا الجزائريين دايرين نوع حلو اسمه قرن الغزال. شنو مكوناته؟ ولا نشارك؟ سي قرن الغزال 125 جرام زبدة، اوكي، مع زبدة لينة طرية، اوكي، مع 2 معالق أكل سكر كلاس، سكر بودرة، كأس زيت، كأس ماء زهر، لبني، وأساشي لوفيور، 1 ظرف لوفيور شيميك، أي بيكم باودر. خلاص وتعجنين وتبدي تشكلين بالطريقة اللي هم يشكلوا فيها صوت. وهذا لما شوية لما حطوه في الفرن قلت لها زيد شوية عن هيك. اللي داخل هذه حشوة اللوز اللي داخل شنو هي؟ هذه لوز مطحون، لوز مرحي، مقدار سكر، نفس المقدار سكر، بودرة مطحون، با كلاس، عادي سكر عادي، شوية فاني وتلميه بالماء زهر، ونلم العجين بالماء زهر حتى تولي لك عقدة، حتى تولي هي ماسكة كيف ما هي مبينة عندي كانت. ربي يعطيكم الصحة وشكرا. شكلها لذيذة جدا. لا فرصنا اخواتنا السوريين المغاربة عاملين أكلة اللي هي اسمها رفيسة. شنو هي؟ دجاج. طبخناه في الصوص وهلا بنحمره، نعمله في الفرن يتحمر. في الفرن يتحمر. شنو طبختي؟ الصوص وريها لي الصوص. ها هي الصوص. شنو فيها؟ داخل بصل، وفيها عدس، وفيها بهارات وزيت زيتون وتوم. توم وعدس وبصل وبهارات وزيت زيتون تمام. حطيتوا فيها وعندنا مسمن دجاج. هذه الصوص بعدين يعني بنعملها فوق المسمن اللي هو شنو؟ والمسمن هذا جاهز المسمن عملناه البارح. البارح عملناه بشو طريقة المسمن؟ طريقته تاخذي فارين وسمول اكسترا فين. فارين اللي هو الدقيق والسمول اللي هو السميد الناعم وملح وماء بس، تعجنيه وتعملي نعمل رقائق رقيقة ونطيبها فوق النار ولا فوق النار المقلاة، وبعدين بنقطعها. نحن الليبيين نقولوا له فتات تقريبا، هذا نحن نقولوا له فتات. ايوه. تو بعدين لما بتعمليه طبقيه فوق بعض حنصوره. اوكي. ربي يعطيكم الصحة ان شاء الله. وهنا يعملوا في الحاجات هذين عشان التزيين. باللوز، وهذا بيض مقلي، وهذا بيض لوز مقلي من الداخل، وهذا بيض مسلوق بنقطعه بعدين. ما هو تو بعدين لما تطبقوا الاكله كلها على بعضها حنصور. انا بالنسبه لي بدك بكل وحده تحطي لوزين. ليش عملت الفرو بالنص يا ليلى؟ مشان السمنه تغب كلها تدخل للسفل، وهي هيك انه بتدخل السكر. هذه عم تفريها هيك. ايوه بحط لها هيك سكوز وبتطلع اجمل. العسل بعدين نضيف العسل. لا مش عسل، هلا بدنا نحط مارجرين فوق.
نعم يا بنتي. اللوز وبعد باش ما السمنة. يتسكرش بس انا بظبط لك اياها. هو لازم يفسخ ويسخن. يفسخ يعني لازم يفتح ايوه يعني انا افضل من نقعينه وحدين. بالمي. ايوه كون انا مي سخن. مي سخن انا بغلي. انا انه ما بجيبه هيك بشري شو اسمه هنا قرن الغزال رطبة رطبة لأن هذه عجينة اللوز. تبارك الله عليك ما شاء الله. الكل بيشتغل ما شاء الله. Attends, tiens, vas-y, toi t'as les mains secs, tu poses dessus. بالنسبة لأكلتي أنا الليبية عملت كيمة أو كيمياء. في ناس تقول كيمياء وفي ناس تقول كيمة الليبية. لو تبغوا طريقتها اكتبوا لي في التعليق علشان نعملها في القناة. مازال لما تكون جاهزة ونحطها في الطاجين البايركس هذا وندخلها للفرن، لكن وقت الأكل مش توا. انتوا تحطوها في ماء زهر الأول بعد ما تطيب وتبرد نحطوها في ماء زهر. بالزهر avec un peu de sucre هنا وتوتون فلور دورانجي زهر ما زهر والسكر ما زهر والسكر سكر جلاس وبعدين نحطوها. après on met là et tu cours et tu fais l'étape regarde moi tu خطوات تاخديها de chaque côté après tu la mets là et après eux ils mettent du sucre glace. J'ai déjà eu un entraînement avec Assad. Regarde comme ça et voilà le sucre glace. Vas-y. Après, bah, il faut doucement là, il faut tout un peu. Attends. بس انا حتى لك ايش احطهم ما بدها شيء تدخل السمنه هي ما بدك لوستين ثلاثه هيك بدك. هلا في ناس بحطوا شغله سبله انا هيك بعمل. هلا شفت الناس هي باليوتيوب ولا حاطين ثلاثه هيك اصلا انا بهيك بحطها صاصوا فيه هيك انا هيك بحطها. ايوه انا ماما بتحطها قطع وانا هيك وهي بعدين ايوه انا ما بالنار هي بتذوب ما بدهن فيها نهائي. النار بتذوب وبتدخل الجو يعني ما تدهنيها بيطلع شكلها حتى ما تخرب شكله. ايه. وهذه طريقة تطبيق الرفيسة المغربية. شوفوا الصحن جمال الصحن. وتوا العجينة هذه اللي نحن في ليبيا نقولوا عليها الفتات حطوها في الميكروويف. المغربي نقولوا اسمها تريد بالمغربي تريد oui. Non, il a fait. C'est elle qui l'a fait la pâte. Ah oui. المغرب عندهم اكل. حسيت براسي مهمة كل شيء كيصور خمسة تو يلابسو كله بيشرب يعني المرق. لازم كله يشرب كل ما هيك بنعمل الطريقة هذه. كل ما تحطي شنو اسمه هذا نسيته. هذا حتى الخيار كل ما تحطيه تزيدي اخرى المرق تشربيه. Oui, oui, c'est il y a le cacahuète, il y a rose. Parce qu'il faut que ça gonfle. خدت توا الدجاج حطيتها فوق. تذوب معها القلوب. جبنا السيزو. هلا تاخذ العدس تصفي فيه وتديره كيف طريقة تزيين يعني زين فيه الطبق. C'est des oignons confits, tu vois, sucrés. وهذا بصل مكرمل. Non, c'est pas sucré. Ah, c'est juste grillé. للتزيين بصل مكرمل. Ah, ça c'est les oignons confits. C'est juste grillé. كل واحد وكاين Eh ben bravo. نتمنى تعجبكم ان شاء الله. ان شاء الله تعجبنا. سلم ايديكم. يا بنات مسحت المطبخ يا ويلكم. Ah, au milieu tu mets ça. يزينوها بالدحي المطبوخ اللي هو البيض المطبوخ وتمر محشي لوز مقلي. يعني بالتعب قرن الغزال حاطين الكبة من تحت. وانا حطيت الكيمة على النار وتوا يبي يقلوا اخواتنا السوريين يبي يقلوا الكبة في زيت
وهذا مرق الرفيسة جاهز. جاهز شفتي؟ خلاص جاهز. نراجو بس تحطوه على بعض. والدجاج بيتحمر. بخار يتحمر. تمام. نبغى نديروا أكلة فرنسية حديرها لنا المشرفة ديان. فيها بطاطا مهروسة. بطاطا مهروسة مبشورة. فيها هذا معدنوس. أوكي. وفيها فلفل أسود وثوم. وفلفل أسود وملح. Oui. Et ben en fait avec les patates ça tient tout seul normalement. حطت فيها زيت زيتون توا. Huile d'olive normalement. Là il y a plus. حطت فيها فلفل أكحل رشة بسيطة. الوصفة الفرنسية حطت لها ملح وتوا تخلط فيها. ما فيهاش بيض. Du poivre. توا بعدها حطت tournez المصفر. Oui. المية. Ah voilà merci. Ça. عشان تنزل المية اللي تحت Comme الصفار. le trou. كويس. C'est ça. C'est bien ça. Pardon. Pardon. C'est bon c'est pas grave le reste. Comme bassoir. Pardon. Oui, oui, c'est ça. Mais un peu pas trop, il faut pas trop faire. C'est pas trop. Non pas trop. Et toi en moyenne un cours. Et besoin les œufs? Non. Non? حطت زيت في المقلاية الأول وبعدها عصرتها في المنشف وبعدين حطت الخلطة كلها مع بعضها. Sans les œufs. Non, sans les œufs. Oui, oui. Inséré avec les œufs. C'est le même, mais Avec les œufs. وهنا جاء دور الأكلة الليبية، أكلة بلادي أنا اللي هي الكيمة الليبية. طبعا صورت لكم أنا كل وحدة شندارت من أكلة فرنسية وأكلة لبنانية سورية وأكلة جزائرية وحلو حتى هو الأكلة مغربية والحلو جزائري. توا جاء دور الكيمة الليبية. الكيمة حطيتها في طاجين بايركس وتوا حنفقص الدحي في الطاجين، لكن بنوسع له شوية. كل دحي لازم نوسع لها شوية مكان علشان نحطها. طبعا هنا نص كيلو المفروم طلع معايا حوالي الطاجين هذا كبير، وحطيت فيه 8 بيضات كيف ما هو مبين بالفيديو بالضبط. نوسع وبعدين نفقص البيضة. خلطتها سهلة بكل ما تاخدش وقت على النار، تقريبا 20 دقيقة تكون الكيمة جاهزة. كيف ما قلت لكم في بداية الفيديو، لو حبيتوا اني ندير لكم فيديو عليها اكتبوا لي في التعليقات. ولو عجبكم الفيديو اللي عند هنا فضلا وليس امرا ياريت ديروا لي لايك وسبسكرايب وتشاركوا الفيديو مع اصحابكم واحبابكم. هنا بعد ما كملت الدحي ناخد النعناع اليابس المطحون فوق كل دحية نحط شوية. طبعا أنا ما حطيتش ملح فوق الدحي لأن المفروم مكفي وموفي ملحة قاعد فيه، يعني ما حطيتش أنا ملح. لكن اللي يحب يزيد ملح يقدر يحط ملح فوق كل بيضة. وبعدها حطيت هنا معدنوس، في اللي يحطوا كزبر لكن أنا عندي واحدة في المجموعة ما تاكلش في كزبر، فعشان هيك ما حبيتش نحط علشان حبيتها إن هي الذوق الأكل الليبي. وهنا حطيناها في الفرن على درجة 180 من فوق ومن تحت تقريبا 10 دقائق لعما يطيب البيض. هذا كانت سفرتنا لليوم، الكبة السورية. شوفوا الشكل النهائي. وهذه الكيمة الليبية، وهذه برضو الكبة الأقراص اللي جنب الكيمة. في النهاية بكل زينت الكيمة بالمعدنوس المقرض الناعم، وكانت أكلة شهية والحمد لله الكل عجباته وماتوا فيها بصراحة. في نهاية الفيديو حبيت نشكرهن كلهن البنات اللي اليوم اشتغلنا مع بعضنا في المطبخ. كان يوم حلو خفيف، غيرت فيه جو بصراحة. كل وحدة دارت الأكلة تبع بلادها، والحمد لله على النعمة، وربي يحفظها يا رب من الزوال. هذا كان صحني البسيط، ودوم عليكم يا ربي الخير.